السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الأصدقاء ديالي، فيديو ديال اليوم غادي نشوفوا الملعب طنجة أو ملعب ابن بطوطة وآخر الإصلاحات وفين وصلت التطورات في هذا الملعب هذا. لذا إلا عجبك الفيديو فما تبخلش علينا بك ال like واشترك في القناة باش توصل لكم جديد. ملعب طنجة كيف ما كنشوفوا الاصدقاء ديالي، فراه اليوم مازال كيتوصل بالكابلات الفولاذيه. هاد الكابلات هذه اللي متخصصة باش انها دار على جنبات الملعب، باش انها ترفع سقف الملعب اللي كيتحط فيه وسط الملعب، وكيتمكن باش انه يتجبد الفوق باش الملعب كيولي مغطى بالشكل كامل بالصفائح الحديدية. كيف ما كتشوفوا معنا، هذا هو مكان ديال كل كابل فولاذي اللي جاو العديد منها وباقيين كتوصل بهم مدينة طنجة أو الملعب الكبير باش أنه يتم التركيب ديالها بالشكل الكامل. هذا هو الملعب طنجة. كيف ما كتشوفوا معنا، فراه الأشغال ديال الترميم من خارج الملعب ما زالت مستمرة وباقي رغم الأمطار والرياح القوية، إلى أن الملعب ما كيعرفش توقف من الإصلاحات نظرا لأنه متبوع بكأس أفريقيا المقبلة. هذا هو الملعب ديالنا. كيف ما كتشوفوا معنا الاصدقاء ديالي، فراه الشاحنات رغم كيف ما كنقولوا الكليساج وكاين بعض الصعوبة بعد تهاطل الامطار الخير، الا ان الملعب مازال مستمر في الاشغال وكنتمناو انه يتسالى في اقرب وقت. الاصدقاء ديالي، وصلنا لنهاية الفيديو. الا كان عجبكم الفيديو ديال اليوم فما تبخلوش علينا بداك ال like ديالكم وتشتركوا في القناة باش ديما توصلوا بكل جديد ديالنا والفيديوهات الحصريه ديالنا. اصدقاء ديالي، ما بقى لي الا نودعكم ونتلاقاو في فيديو مقبل ان شاء الله. تقبل الله صيامكم.